لو حد مثلا مسك اي كتاب بيتكلم على مايكرو سيرفيس هتلاقي فيه يقول لك ايه داتابيز بير سيرفيس باترن وسنجل داتابيز انتي باترن. فهي دي الفكره في كده. انا لو انا طالع فعلا مايكرو سيرفيس صح وانا محتاج وعندي ترافيك عالي، غالبا لو سبت الداتابيز هي السنجل داتابيز بقى عندك مشاكل كتير جدا انت عايز تتخلص منها اصلا في المايكرو سيرفيس. فانا لما بقول موديولار مونوليث بقول ان انا عندي السيتويشن، انا في السيتويشن ده ان انا عندي سكيل عالي وعايز احل مشاكل دي باقل كوست. ايه الكوست؟ انا كنت كده ناوي اطلع مايكرو سيرفيس وافصل داتابيز عشان انا محتاج اعمل ده. خلينا نتفق ان انا محتاج اعمل ده في الاول. يعني نفترض ان في كل المشاكل اللي انا بتقول لي لازم تفصل، ماشي؟ يعني عشان بس ايه ما نقولش امتى محتاج ده. خلينا نتفق ان انا في كيس في شركه ما محتاجه تفصل السيرفيسز والداتابيزز، فبنقول احنا عندنا حل ابسط شويه، ان انت هتفصل داتابيزز بس لسه مونوليث ابلكيشن. انت بتحاول تعرف الباوندريز ما بين الموديولز ايه، انت لسه مش عارف ديكومبوز لسه انت هل ان انا اخلي الاوردرز بالفانكشنز دي هنا، ولا الاوردرز فيها بس الثلاثه دولت والباقي في موديول تاني. انا مش متاكد 100% لسه. قعدت اعمل ماي اكسرسايز وعملت ايفنت ستورمينج سيشنز ومش عارف ايه وبتاع، واكتشفت ان الباوندرز هتبقى بالشكل الفلاني. بجربت، لو انا بجرب ده على مايكرو سيرفيسز الكوست بتاعتها عاليه جدا، لو بجربها على مونوليثيك لا الكوست ستيل بسيطه. فاقدر اتيون واعدل الباوندرز بتاعتي، ودي اكبر مشاكل مايكرو سيرفيس، ان الباوندرز بتبقاش ديفايند كويس، فالديبندنس ما بين السيرفيسز بتبقى عاليه جدا اللي هي بنسميها تشاتين السيرفيسز، فبيحصل مشاكل الكاسكيدنج فيلز اللي هي ما بتنتهيش.